خرجوا لي جون الجيريان باش يقولوا مدنيه مش عسكريه. Il y avait plus de flics que d'Algériens في شوارع العاصمة. تيزي وزو وبجاية حصروهم. لماذا؟ لأنهم يعلمون بأنه القلب النابض للتغيير في الجزائر، حبينا ولا كرهنا. والله كان ما نتكلوش على القبائل خاوتي ما تحرك لنا حاجة. لماذا؟ لأن القبائل فهموا هذا النظام قبلنا ويعرفوا هذا النظام قبلنا، وباش يدمروا القبائل خلقوا لهم الماك. الماك صنيعة هذا النظام الخبيث. لماذا؟ لأن هذا النظام ماكيافيليك في تسييره لعواطف الجزائريين. يروح لي ريجيون، يروح الوقاص، يروح الخراطة، يروح البجاية، يروح التيزيوزو، يروح الجبال التعيسة اللي فيها غير البار، اونتر ان بار اي ان بار الي ان بار. يروح لي جون يقول لهم النظام هذاك ما يشتيكمش، روحوا للماك قسموا البلاد، ديروا بلادكم نتوما رجال، تبعوش العرب، تبعوش الشاوية، ديروا بلاد صغيرة وحدكم. والتحقوا بالماك لا كرها في الجزائر لكن كرها في هذا النظام الخبيث. أغلقوا القوسين. لجون ألجيريا بون هاد الزلف لون القبايل أي مزيغن اليفراي الجيريان. بون هذو لي بورت بارول هذو دي حراك كيل سون تري دونجورو بور الجيري. سو غاني مهدي دونك كيما قلت نتا لي فليك أكثر من الشعب في ألجي. سي با فري، الشعب ما خرجش من ألجي باسكو فاق الكوم، فاق راشد، وراه الشعب راه يفكر واش صرالو في التسعينات في لي ديسيني نوار. تقول في بجاية وتيزي وزو لي فليك أكثر من الشعب ولا قمحوا لي كابيل باش ما يخرجوش. لا راك غلط، لي كابيل يفول با سورتير، لي كابيل يفول با سورتير. كون بغاو القبايل يخرجوا في تيزي وزو ولا في لا كابيلي اونتي ولا في بجاية يكونوا دي مليون دون لي رو فايقين بهذه. وحنا لي كابيل tu te casses beaucoup ta tête pour rien يا المنافق. حنا تو دابور ما فوتينا ما عندنا حكومة. هذه faut la mettre dans ta tête. Si tu parles bien de la Kabylie, il y a beaucoup de bars, entre un bar et un bar et un bar. Bon, qu'avec, je pense entre un bar et un bar, il n'y a pas de bar. Chaque ville a deux, trois, quatre bars, c'est tout. Entre un bar et un bar et un bar. راك تكذب. وكي تقول كي تهضر على الماك دما كيما يقولوا لك خلقاتو الحكومه كيما راك تقول انت. الماك سي لو كونترار واش راك تقول، سون سافيرس اوبوزيت. الماك سي اوتر شوز. الماك على بالهم واش يديروا باسكو لو ريست دو لالجيري ا كوز دو فو. ماشي كاين رجال في الجيري في 48 ولايه à cause des faux musulmans qui maintenant y rachètent. On ne peut pas arracher l'indépendance avec vous parce que vous n'êtes pas à la hauteur. Vous êtes des mains étrangers qui tabonnent Kintouma, des deux ennemis de l'Algérie. Les deux ennemis. Et le max, c'est le problème kabyle, c'est pas le problème de Rani Mehdi ou quiconque. انت راك تقول لي كابيل فايقين على بالهم. نو، كاين اللي راهم فايقين في لي 48 ولايه ماشي غير في لاكابيلي، فايقين للرشاد المجرمين الارهابيين كيما انت وجماعتك نقولوها ونعاودوها. Vous êtes la main étrangère pour exploser
l'Algérie entier et la terre amazigh entier. مازالك صغير باش تهضر على لي كابيل ولا على لي فري الجيريان. جامي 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 تهبط المعنيات نتاع لي فري الجيريان. جو بارل بيان لي فري الجيريان. Ils ont quitté la scène politique parce que actuellement en scène politique il y a que des escroqueries maintenant. Que des escroqueries maintenant. Juste ما كان لا نوري لا فيديو اللي هضرت على عبد السمار هذاك كيفاش يقولوا له كومون. اليوم البارح كنتو تقولوا على عبدو السمار هذاك يخدم مع تحكوت مع هذاك منافق ياكل في الرشوه لي الدوسي هذه، واليوم تقول محقور باسكو راه كان معاك في الكونغري تاع برلين يا الخبثاء يا لي فوايو يا لي زيسكرو. نتوما لالجيري دو دومان افيك عبد السمار هشام عبود مور الدين غني مهدي اكسيتيرا اكسيتيرا دون الكونغري لا سومام. نتوما فتو الفلومبو دي جون اللي داروا الفري كونغري لا سومام الفاوت افيك فو لالجيري دو دومان. اي مانتنون tu veux faire récupérer لي كابيل كوت كي كوت. لي كابيل فقنا لك حنا هوني لي ديرنيي اون الجيري ما راناش قافزين. خليونا برك ترونكيل. لي كابيل ما راناش قافزين هوني لي ديرنيي اون الجيري ما راناش ما راناش فقنا لك. tu peux pas aller loin en Kabylie. Et le match كاع لي كابيل c'est notre problème. On va fixer le problème entre nous. ولا preuve حنا on n'a pas voté وما عندناش الحكومه باسكو ما عندنا ماشي حكومه هذه الاجتماع. حنا on n'a pas voté. فريوها راكم رجال بصحاب براشات اخي درتوها في التسعينات. اخي عندكم الارهابيين عندكم رصاصه القطر راه تمول فيكم رجال. روح فريوها مع العسكر بيناتكم ولا تدخلوا القبائل فيها. روح فريوها الا راكم رجال باسكو نتوما خباثه. مام في التسعينات كي كنتو تقتلوا من اللور جامي تقتلوا نتوما خباثه. Un perroquet comme Rani Mahdi, aujourd'hui, il va donner des conseils pour la jeunesse kabyle. لا pour les Kabyles. Tu encore مازال ما تروح va donner des conseils pour وين راك ساكن ديجا. si tu peux arriver à donner des conseils pour صحاب السطيف راك مليح. خلي لا كابيل ترونكيل. لو ماك فرحات مهني سي نوتر بروبليم. سي نوتر فرع. Les Kabyles, ils peuvent défier n'importe qui. قادرين نديرو واش نحبو يا با بروبليم كاع. Si on voulait sortir, on va sortir. كون بغينا نخرجو ما نستعرفو لا بوليس لا بجدرمي نخرجو. وين كنتو في 2001 نتوما زرعت نتساول على جونيس كابيل دي لانيس وين لا جونيس كابيل. ثوري ونا مغاني مهدي كين اللي كانوا دينا وربترا العالمي مزيغا ويكين 4 كين راشا دونتي دينيا بيان بيان اونتي دينيا بيان بيان. Et c'est des ennemis de la Kabylie et de la terre amazigh et de l'Algérie. Oui, c'est la main d'étrangers qui veulent exploser la terre amazigh. اللي ثلنونا القبايلي مرة غاي مزيغ لا يشاوينا ندم مثلا اللي فري الجيريان. ويجي سي لينمي نيميرو 2 دو l'Algérie ابري الكولونيال هذا نتاع طبون. دونك القبائل كون يوم ضع ثرارة ثمارة انا رجو تنقاروث وتكثارة ثروحين نونا فيكي. ما بغانا تحلين الجزائر صحاب براشا تروحن اثا القبضة ثو قانون الا العسكر قبل وتصاثر والي ويجي لماك ان دوكلتي مرة غنمسفهمت
فهمت. وندي قراري وناس كي كانوا تبع ثرى المكا أسا ما وال ناوني سرويها قاروين أو نديه ضرب في لي بان عفوين الناس وتا من ترى واقي غاني مهدي إلي سبيسيالمون ان اسكرو ان سكوربيون اون فيبير ان شارك كي فو اكسبلوزي l'Algérie نتا تزيتو دهينا أكن مثلا أكن ملان دونك راهو ندالو الناس هاد تشكلا في اللون لا جونيس كابيل لي في كابيل تشكلا في اللون أزكى 7 نوفمبر إن شاء الله غنوح السقفو بور فير اون سوليداريتي إيكا ذاك راه يعدي ندي شرا أزكى مرة ذيك وقفو أزكى القبايلي مرة وينك زمرنا ذي روح سقفو اون سوليداريتي مرة القبايل مرة كن مالان راه يعدي ناس كذي شرا خالطة الزغار ميرا اسم سنطتني كون سيناري مرة دونك غاني مهدي زيتو طلش الرشاد il n'existe pas en Kabylie. C'est fini. Le Rachad, il n'existe pas en Kabylie. Le Rachad, il n'existe pas chez les vrais Algériens. Le Rachad, c'est des ennemis de l'Algérie et de la terre amazigh. ثاني ميرت نون نتايا غاني مهدي بعدنا وخطينا يا اللي سكرو ثاني ميرت نون